السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنشكر المتتبعين والمتتبعات، والله اخوتي لا غالين على القلب بكل صراحة، وإلا صدر مني شي حاجة سامحوني. المهم نمشي مباشرة، ما بغيتش نتكلم على الدولة المجاورة ديال الطوابير بلا ما نتكلموا عليها. المهم اخوت غنمشيو دابا، عطوني غير اللايكات ديالكم اخوت ولكم بالمثل. اجي نمشيو اخوت direct، غنمشيو لطنجه باش نشوفوا الاستعراض اللي كاين في طنجه وهاد الاجواء اللي غادي تكون في طنجه في على حساب هذا المونديال ديال كاس العالم للاندية. وكنشكروا الوداد ونتمنوا الوداد ان شاء الله او الفريق المصري، او المهم نتمنوا الدول العربية ان شاء الله تدي هاد الكاس هادي. ومهم اجيو نمشيو direct اخوت باش نحضروا الاستعراض، وغتكون الاجواء هاد الايامات زاهيه في طنجه اخوت، زاهيه. اش نقول لكم، وبكل صراحة مدينة طنجه تقريبا من احسن المدن المغربية. المهم هادشي على حسب الراي ديالو، كل واحد كيفاش كيشوف طنجه بالشكل اللي كيشوفه هو. المهم انا طنجه كنقول من احسن المدن. المهم خليكم معنا، يلا دابا نمشيو نتفرجوا. قولوا لي شنو هو العجب اخويا، قولوا لي شنو هو العجب هذا بنادم شنو هو. المهم الناس راه ناشطة. الناس عايشه الحياة. المهم الناس ناشطين، هي الاحتفالات ضروري ما يمكنش الاحتفالات. المهم خلي الناس ينشطوا، اللي بغى يعيش الحياة ديالو كل واحد حر في راسو. المهم هنا الناس كتخرج باش تفوج على راسها. المهم كتشوفوا اجواء رائعة. شوفوا الشباب راه هازين الرايات. المهم احتفالات. المهم مكرهناش بصراحة، مكرهناش نمشيو لطنجة، ولكن حنا نحضروا ونتمناو ان شاء الله تيسر الامور، نمشيو حنا نتفرجوا حنايا ونحضروا لهاد كاس العالم للاندية. نتمناو ان شاء الله تيسر الامور، تكون الامور ميسرة، وان شاء الله نكونوا حنا نلتحقوا بالجماهير المغربية اللي غتكون حاضرة. المهم فرجة. المهم الحكم النهائي.